Zombie apocalypse. السلام عليكم ورحمة الله. إذا دائما في تصحيح التمارين المستقيم في المستوى اللي جدع المشترك العلمي. إذا عندنا التمرين الثالث، عندنا فيه 3 بوان. Et la droite D définie par la représentation paramétrique. عندنا x égale à 9 moins 8t, y égale à moins 6 plus 10t. ردوا معايا البال، la représentation paramétrique أي عدد عوضتو هنايا في R، إلا خديتي أي عدد عوضتيه بلاصة t، عوضتيه هنا وهنا، فغادي يعطيك واحد البوان تنتمي إلى المستقيم. خديتي مثلا t عوضناه ب 0 0 اش تبقى لي 9 موان 6. الوغ البوان لي لابس ديال 9 اي لوردون ديالها موان 6، هذيك البوان راه تنتمي الى المستقيم دي. خديتي تي عوضتيها بواحد غتعطيك واحد النقطه واحده اخرى، خديتي تي عوضتيها بجوج غتعطيك واحد النقطه واحده اخرى. باش كنعرف واحد النقطه راه كتنتمي لدي ولا لا، كنمشي نعوضها في اكس و ايكغيك ونقلب في كل ايكواسيون عندي فيها المجهول هو تي، نقلب في كل ايكواسيون نقلب على تي. فاش كنقلب على تي خاص تخرج عندي تي وحده، لان هاد تي اللي عندك الفوق راه هي هادي اللي هنا. كون كانوا مختلفين راه غادي نسميوها تي وغادي نسميوها اس، هادي نسميوها تي وغادي نسميوها اس. لكن هنا علاش درنا هاد تي؟ درنا التي الفوق والتحت بجوج بهم بحال بحال. علاش؟ لان فاش غادي تحسب واحد النقطه وتعوضها اكس و ايكغيك خاص تعطيك تي وحده، لان عندك شحال من مجهولين؟ عندك مجهول واحد. الا مشيتي عوضتي واحد النقطه راه كتنتمي للمستقيم دي، عوضتيها في اكس و ايكغيك غيبقى عندك مجهول واحد. هذيك المجهول واحد ميمكنش هنا تعطيك قيمه وهنا تعطيك قيمه. اذا عطاتك قيمه الفوق وقيمه لتحت مغايره للقيمه اللي عندك الفوق، راه ديك النقطه لا تنتمي. اذا باش نبين ان السؤال اللي عندي فيريفي كو لي بوين بي اي سي ابارتيان لا دروات دي. اذا اش خاصني ندير؟ نشد بي نعوضها هنا وهنا، نعوض دي كوردوني ديالها، يعني لابسيس نعوضو في اكس، لوردوني نعوضو في ايكغيك، ونقلب على التي. الا عطاتني تي وحده راه ديك الساعه راه النقطه تنتمي الى المستقيم. الا الفوق عطاتني قيمه والتحت عطاتني قيمه فديك النقطه لا تنتمي. اذا اول حاجه غندير نفيريفيو اذا سي اكس بي ايكال 9 moins 8t. alors x b عندنا هي 1، 9 moins 8t donc alors t شحال تساوي؟ اذا 8t ايكال 9 moins 1 هي 8. دو t ايكال 8 sur 8. alors t ايكال 1. هذه من ليكواسيون الاولى. غنشوفوا دابا ليكواسيون الثانيه. سي يكغيك بي ايكال موان 6 بليس 10 تي. الوغ هذه حسبناها في الاول. الوغ يكغيك بي شحال عندنا في يكغيك بي؟ هي 4 ايكال موان 6 بليس 10 تي. دونك الوغ 10 تي égale à 4 plus 6 égale à 10, d'où t égale à 10 sur 10 égale à 1. Puisque خرج لنا قيمة وحدة ل t في الحالات بجوج t égale à 1 et t égale à 1، اش غادي نقول؟ alors B un point qui appartient à la droite D. البي اللي عوضنا بها ولقينا في ليكواسيون الاولى والليكواسيون الثانيه لقينا قيمه وحده ل تي، يعني عوضنا باكس بي، عوضنا هذه باكس بي حسبنا لقينا تي تساوي 1، عوضنا بايكغيك بي لقينا تي تساوي 1. الا بغيتي مثلا تجبد هذه النقطه بي، الا بغيتي هذه بي نجبدوها، هذه بي نجبدوها بالترتيب البارامتري، غنعطيو لتي قيمه وحده اللي هي 1. عطيوها 1 اش تعطيني؟ تساوي ناقص 8 تعطيني 1، ناقص 6 زائد 10 هي 10 ناقص 6 تعطيني 4. الوغ بي ابارتيان لا دروات دي، بويسكو تي ايكال 1 ولا عوضناها غتعطينا لي كوردوني ديال بي، الوغ البوان بي راه ابارتيان لا دروات دي. نشوفو دابا السي، نشوفو السي واش كتنتمي ولا لا. سي
xb égale 9 moins 8, 8t, et yb égale moins 6 plus 10t. Alors, alors 8t égale xb moins 9. 10t égale yb plus 6. Donc, 8t égale xb moins fois 1. قلنا c déjà درنا b. غنشوفو c x شحال عندنا في x هي 9. alors 8t égale 9 moins 9 égale 0. 10t égale yc est moins 6 plus 6. 10t égale moins 6 plus 6. Ça y est, égale à 0. D'où t égale à 0 l'équation qui fait x, ou t égale à 0 l'équation qui fait y. Par switch, il a عوضنا t ب0. il a عوضنا t ب0. عوضوا t ب0 غتعطينا 9 moins 6. 9 moins 6 وهاد البوان هادي اللي غتعطينا راه هي البوان سي. اذا بما ان عوضنا t بعدد فغتعطيني واحد النقطه تنتمي، وهذيك النقطه اللي غتخرج لنا هي 9 moins 6 هي سي. par switch c appartient à droite. C appartient à la droite D. Les deux points appartiennent à la droite D. LB montre que 5x plus 4y moins 21 égale à 0. اللي كيعطيك المعادله ديكارتيه وتعطيك هنا عندنا السؤال فيه a et b. الوغ هاد الاسئله غادي يكونوا مترابطين. ما تمشيش ترجع من الاول وتجبد لي الفيكتور ديريكتور من التمثيل البارامتري وتجبد لي ان بوان كي ابارتيان دي وتبقى تحدد الطريقه ديال ديتيرمينون او الطريقه الاخرى. جوج بهم ما خدامينش. هنا فيريفي كو ان هاد ليكواسيون اون ليكواسيون كارتيزيان دو لا دروات دي. اذا نرجعوا ليكواسيون. ليكواسيون هي المعادله اللي كتحقق لي جميع النقاط. جميع النقاط كتحققهم. فهم؟ اذا حنا عرفنا علاش مسولك على علاش هو قال لك فيريفي كو لي دو بوان بي اي سي راه كينتميو لدي. علاش غنمشيو نمونطريو من الاول نبينو ان هذه هي ليكواسيون. نمشي نحدد مثلا ندير الطريقه ديال ديتيرمينون ناخذ دير البوان بي لانها تنتمي وندير بي ام ديتيرمينون ما بين بي ام والفيكتور ديريكتور اللي هو غادي يكون هو موان 8 10. انا مشيت سميت واحد الفيكتور اللي هو ما عنديش في التمرين مشيت سميتو. يعني علاش هادشي كامل. هنا عندك عندك بي سي sont deux points qui appartiennent à la droite D. إذا بجوج بهم كينتميو للمستقيم دي. علاش ما نفيريفيوش بلي حيت هذه الا كانت هي ليكواسيون ديال لا دروات دي خاصها تكون كتفيريفي هاد لي دو بوان. إذا ملي كيقول لك ليكواسيون كارتيزيان يعني هي المعادله اللي كتحقق لي جميع النقاط ديال المستقيم. جميع النقاط ديال المستقيم كتحققهم هاد المعادله. نفيريفيو واش بصح مثلا 5x b plus 4y b moins 21 واش ايكال 0. اذا كانت ايكال 0 الوغ بي راه لان ديجا بي انا عارفه كتنتمي للمستقيم دي. الا ما كانش ايكال 0 غنقول هذه ماشي هي ليكواسيون كارتيزيان ديال لا دروات دي. اذا انا مشيت عوضت بي وما خرجتش هي تساوي 0 اذا ما حققتش لي هذه المعادله. اذا بي لا تنتمي يا اما بي لا تنتمي يا اما هذه ماشي ليكواسيون. ولا قلتي بي لا تنتمي نرجعوا للسؤال اللي عندك اللي قبل راه عندك غلط. إذا هنا بما أن بي سي سون دو بوان كي ابارتيان على دروات دي غادي نفيريفيوهم هنايا بلاصة الحول. غنفيريفيوهم هنايا في ليكواسيون كارتيزيان. إلا يلحقوا لينا ليكواسيون الوغ هذيك هي ليكواسيون كارتيزيان ديال لا دروات دي. إذا بالنسبة للسؤال بي on a B appartient à la droite D. Alors les coordonnées
de P, vérifiant l'équation cartésienne. D'où, شوفوا 5xb moins 4yb moins 21 égale 5xb. xb عندنا تما هي 1 هي 5 moins 4yb moins 4 fois 4 moins 16 moins 4 plus moins 4 fois 4 moins 16 moins 21. Fois on a de plus, tu m'as de plus, on a de plus, au 5 plus 16 il y a 21 moins 21 égale à 0. Et C appartient, C كذلك تنتمي للمستقيم D. هاد المعادلة اللي حققت لنا لي دو بوان راه هي المعادلة ديكارتيه ديال المستقيم D. C appartient à la droite D. Si seulement si. Et C appartient à la droite D. Si seulement si. Yani 5xc moins 4 plus 4yc moins 21 égale à 0. نشوفوا واش هذه égale à 0 ولا لا. 5 fois xc. xc maintenant il y a 5 fois 9 plus 4 fois y اللي هي yc اللي هي moins 6 moins 21. هنا 5 fois 9 il y a 45 moins 24 moins 21 alors égal à 0. D'où 5x plus 4y moins 21 égale à 0 et l'équation cartésienne de la droite D. إذا بلا ما تمشي تحدد ديتيرمينون ولا تحسب الطريقه ديال الفورم جينيرال باش تحدد ليكواسيون. اذا هنا خاصك تكون ذكي شويه، خاصك تعرف السؤال الا قبل منه علاش حطوه، علاش ما يديروش هذا السؤال بوحدو. مادام حطوا واحد حطوا فيه ا اي بي، الوغ ا ضروري ما تخدم بها في السؤال بي، ضروري ما غاتخدم بها في السؤال. عندهم علاقه، كيكون عندهم علاقه. يعني سؤال فيه دو بارتي، هذا السؤال فيه دو بارتي، يعني مادام قال لك هذه الا وغادي ضروري نحتاجوها. نشوفوا دابا السؤال الثاني. Soit delta, la droite passons par A. دابا هنا سؤال بوحدو، passons par A est dirigé par le vecteur OB. هنا طلبوا منا نحددوا المعادلة الديكارتية. l'équation cartésienne. أول حاجة غادي نحدد الفيكتور ديريكتور هو OB. ناخذ حنايا OB. قبل ما ناخذ OB ناخذ ترقيم السؤال هو 3. OB XB moins XO 0 YB moins YO هي 0. إذن فيكتور ديريكتور ديال لا droite ديريكتور دو لا droite ولا droite دلتا. علاش؟ لان دلتا ديريجي بار هذا الفيكتور هذا اللي هو او بي. اذا هذا غادي يكون هو الفيكتور ديريكتور دو لا droite دلتا. نشوفوا دابا عندنا البوان اللي تيمر منا هي ا. نحدد دابا غناخذ واحد البوان سوا ام ان بوان دي بلان. ناخذ ام نقطة من المستوى، يعني ام إلا كانت تنتمي إلى
ام تنتمي الى دلتا. فشنو كيعني هذا؟ يعني سي سولمون سي. اذا كانت ام تنتمي الى دلتا فان ام مع ا اللي هما دو بوان دو لا دغوات دلتا، ام ا راه متوازيه مع المتجه الموجه لهذا المستقيم. المتجه الموجه هي او بي، اذا ام ا مع او بي راه متوازيين. اذا باش يكونوا متوازيين يعني ديتيرمينون ما بين المتجه ام ا والمتجه او بي ايكالا زيرو. فو هنا سي اي سولمون سي غندير ديتيرمينون اكس ا. اكس ا عندنا اكس ا بعدا اكس ا موان اكس يكغيك ا موان يكغيك. هادو هما لي كوردوني ديال الام ا. شوفوا او بي ديجا حطينا اكس بي يكغيك بي يعني 1 4 سي اي سولمون سي. دابا نضرب غتعطيني 4 في هادشي. 4 في اكس ا هي 4 موان اكس ناقص يكغيك ا اللي هي موان 5 موان يكغيك إيكالا زيرو. يكغيك ا هي موان 5 موان يكغيك مضروبة في واحد، وهاد ناقص ديال الديتيرمينون فاش كتكون ناقص كتضرب هذا في هذا هذا في هذا وكدير ناقص هذا في هذا. إذا تولي عندنا هنا سي سولمون سي 4 فوا 4 16 4 فوا موان اكس هي موان 4 اكس بلس 5 بلس يكغيك إيكالا زيرو. دو نلقينا دابا ليكواسيون كارتيزيان ديال لا دغوات دلتا، فراه هي دلتا هي موان 4 اكس بلس يكغيك 5 بلس 16 هي 21 إيكالا زيرو. ماشي هي هادي اللي عطاونا هنا، ولكن يمكن لنا نضربو كلشي في ناقص لأنها ايكواسيون يمكن لك تضرب كلشي فيما بغيتي. هذا اللي بغيتي. إذا كان عندك مقام يمكن لك تحيدو، مثلا عندك المقام ديال كلشي هنا دايرين 1 على 2 1 على 2 1 على 2 بغيت تحيد جوج في المقام كضرب في جوج، كضرب كلشي في جوج باش تحيد المقام. واش عندك المقام؟ إذا هنا الوغ دلتا راه هي 4 اكس موان يكغيك موان 21 إيكالا زيرو. هادي هي ليكواسيون كارتيزيان ديال لا دغوات دلتا. سؤال 3 هذا غير سؤال ثاني، دابا ندوزو للسؤال 3. السؤال 3 هو عطينا لو كوبل دو كوردوني دي بوان اي اللي هي الانترسيكسيون ما بين دي و دلتا. في هذه الحاله فعندنا دي ممثل بالتمثيل البارامتري. غنشد هذيك اكس و يكغيك اللي كاينين في التمثيل البارامتري ونعوضهم في ليكواسيون كارتيزيان. إذا السؤال 3 نبدا باش on a d'après la représentation paramétrique ديال المستقيم D de la droite D. اش عندنا x égale 9 moins 8 t et y égale moins 6 plus 10 t. ونعوضهم الوغ نعوضهم دابا في ليكواسيون ديال لا دغوات دلتا. نعوضهم هنا 4x اللي هي 9 moins 8 t ثم عندنا موان يكغيك اللي هي موان 6 بلس 10 تي وعندنا موان 21 إيكالا زيرو. هادي كتساوي 4 فوا 9 هي 36 موان 32 تي وهنا بلس 6 وهنا موان 10 تي موان 21 إيكالا زيرو. واش هنا 9 fois 4 36 9 4 fois 8 c'est 32 plus 6 moins 10 صحيح. إذا هنا تولي عندنا هي moins 42
هنا 36 plus 6 هي 42 moins 21 هي plus 21. 42 moins 21 هي plus 21. Alors t égale 21 sur 42. يعني 1 sur 2. t égale 1 sur 2. D'où les coordonnées. Les coordonnées du point I d'intersection اللي هي تقاطع entre D et delta, d'intersection de D et delta sont اولا اكس اي. نمشي غنرجع دابا ملي لقيت تي غنرجع نمشي للبارامتري تي نعوضها ب 1 sur 2. 1 sur 2 تعطينا 9 moins 4. 9 moins 4 لان 8 sur 2 هي 4. 9 moins 4 fait 5. Et y égale moins 6 plus 10 sur 2 هي 5 égale à moins 1. On vérifie واش هاد النقطة هي نقطة التقاطع ما بين دلتا و دي. أولا نشوف واش هي كتنتمي بعدا لدي ولا لا. نعوضو 5 فين هي ليكواسيون كارتيزيان ديال الغواط دي هنايا ناخدو هاد نعوضو 5 1 5 ناقص 1 هنا 25 ناقص 4 هي 21 21 ناقص 21 0. إذا هاد النقطة هادي راه كتنتمي لدي. نشوف واش كتنتمي لدلتا ولا لا. إذا هنا تعطيني 5 هي 20 زائد 1 هي 21 ناقص 21 هي 0. ألوغ هاد البوان هي البوان دانترسيكسيون. إذا هنا بوان إي راه هما لي كوردوني ديالها هي 5 moins 1. 5 moins 1.